اخوان، السلام عليكم وتحية كبيرة للجميع. سمحوا لي الاخوان، هذا الفيديو هذا ما غندير فيه حتى شي لقطة ديال الماتش. اصلا ما عندك ما تحلل، يعني ماتش شبعان عشوائيه، لعبتي اصلا غير 45 دقيقة وكانوا فيها بزاف ديال المشاكل. يا اخوان، اش غنقول لكم؟ ولا عندي واحد التخوف كبير من المدرب موكوينا. ديما كنا كنقولوا موكوينا انه بانت الخدمة ديالو، ولكن بعض الماتش كيصدمك ببعض القرارات اللي ما يمكنش ان يفكر فيها شي مدرب. وديما كنقول باللي اي مدرب كيعطي الثقة لواحد اللاعب اللي كيبان على الجماهير الوداديه كامله، اي واحد ودادي صغير عنده 5 سنين تسولو غيقول لك داك اللاعب راه ناقص، وكتعطيه الفرصة مرارا وتكرارا، يعني يبين ان كاين خلل في النظرة ولا كاين واحد التعاطف. يعني باش نكونوا واقعيين، يا ما دعمنا موكوينا، يا ما قلنا انه بانت الخدمة ديالو، كتبان الخدمة ديالو، ولكن واحد المدرب اللي مزاجي، يعني غادي معك مزيان شوية كيبدا يخربق، يعني صافي كيخربق لك كلشي، كيولي لعب بواحد الخطة، بواحد النظام اللي ما يعطيش واحد الاضافة. كنت ديما كنقول الاخوان باللي دخول ديال بوهره وارشو في première mi-temps كيهرس الوداد. يعني قبل من الماتش قلتها، ديما تنقولها، بوهره كنتي كتدخلو في deuxième mi-temps، يعني ك changement باش يدير لك الحل، باش يديرش لك الحل، ماشي ماركيش، لعاب اللي المساهمات ديالو ضعيفه، وليتي كتدخلو première mi-temps باش تقلب بها على الحل، ما كيديرش الحل، وبقيتي كتلعبوا دائما مرارا وتكرارا. كتشوف ان اللاعب بوهره رسمي في التشكيل ديال الوداد الرياضي، يعني هنا كاين واحد المشكل. انا الاخوان راه ما قاري لا تدريب لا حتى شي حاجه، كندوي معكم ودادي عادي، يعني كنناقش معكم حسب وجهه النظر ديالي. الله رجعتو التشكيلة اللي كنحط ديما قبل الماتش، راه عمرني ما قلت فيها بوهره وارشور، راه باينة اللعابه راه ناقصين. راه ما يمكنش انني نغامر بواحد اللاعب نتسنى انه يدير لي معجزه وهو ناقص. ديما نقول لكم هذاك اللاعب راه تا banc de touche، راه ما خصوش يدخل بوهره وارتور، كيتقلوا الوداد. وإذا كتكون غاده الدخول ديال بوهره وارتور كتبان الوداد معكله، يعني كتبان الوداد ما دايراش مزيان. وديما كنقول باللي ان هاد اللاعب ما خصهمش يكونوا في التشكيله، كتبقى تلاعبهم. اليوم بان هادشي، يعني هادشي اصلا بان بشحال هادي، وكاين زاد اليوم بان انك لعبتي بهم première mi-temps 45 دقيقة كارثيه، يعني من جميع النواحي. الخصم راه كان غادي ماركي عليك جوج ثلاثة ديال البيوشه، يعني كتشوفهم في نص ال terrain ديك اللاعبين، يعني كيوصلوا ال poteau شادين la possession، يعني راه la possession يعني بالنسبة اللي كتشوفها راه ماشي هي كتشوف في الماتش، انك كيبان لك الفرقة راه لاعب واحد الفرقة اللي هي كتشدها، يعني هي كتبان لك انه كيزيدوا عندك، كيقربوا الامتار الاخيرة عندك. انت بالخيارات ديالك يعني ما كنتش مزيان. بوهر اللي كنتكلم عليه جات واحد الكره عطا لي لورش، يعني في première mi-temps كيبان لك اللاعب سخفان، اللاعب بحال ما مترينيش، يعني وبغى يكروشي وداوا ليه. يعني هادشي بالك اللاعب اللي ما يعطيش واحد الاضافة. قبل ما نهج واحد الكره انه مشى بها طاح، بقى كيتسنى في l'arbitre انه يهز الراية باش يصفر ليه على coup franc باش انه يلعب coup franc. تخيلوا معايا اللاعب déjà قلت قريتو بوهره، شي بوهره صافي حفظت اللعب ديالو، اللاعب ولا تيقلب على ال coup franc قبل من البيت. التشكيلة ملي تحطات جماهير الوداديه كاملة نسبه كبيرة وصلت ل 100%، يعني ما كانش عنده واحد الارتياح، حيت ان بان واحد العلم من الموكوينه انك لاعب بلا تسعود، يعني لاعب بلونش حداه ارتور الزمراوي ديتي لواحد ال poste اللي ما تيلعبوش، معروف انه تيلعب من الجهة اليمنى، يعني كيلعب في اليمين. علاش انا غندير اليسار باش نعطي poste لبوهره انه يلعب تما وبوهره اصلا ناقص؟ يعني من التشكيلة بان ان المدرب يعني كاين واحد العلم، يعني ما يمكنش ان اللاعب العربي الزاولي ما غتلعبش في التسعود، راه باين خص مايلولا يلعب حدا اوبينغ. فاش دخلتي في deuxième mi-temps بالك انهم كاين واحد التحول ومشيتي ماركيتي في deuxième mi-temps، يعني هذا هو الاختلاف. زائد واحد النقطة ان فاش توعت لك مبارك دخلتي واحد اللاعب اللي علاش ديما كندوي على ال rotation، يعني كتبغي واحد المعايير. تخيلوا معايا الاخوان ان بيدرينيو راه كاع الماتشات الاخرين راه في les gradins، ما كيكونش في ال banc de touche. جيتي اليوم لاعب شي، اش كيبان اللاعب مرعود، لاعب كيشد كيتلقى مخلوع، كتمشي ليه دغيا يلعب، يعني ما كاينش واحد اللاعب اللي قادر انه يدير واحد الدور اللي مهم حدا الساخي، يعني كتحس بانه كيشدك دغيا باغي يتفك منه، يعني باغي يدوز passe، باغي يحيدها من رجليه بحال فيها العافيه. يعني هادشي كامل راجع الخيارات ديال المدرب موكوينا، سواء في التشكيل اللي بان ان في التشكيل دائما في كاين واحد التعاطف، والتشكيل كيعتمد على واحد اللاعبين اللي ما عطاش واحد الاضافة. يعني باينة راه 45 دقيقة بحال ضاعت. deuxième mi-temps مني عقشي، شوف واش النظرة ديالك نتايا ولا شي واحد معاك في staff هو اللي قال لك بلي واحد جوج اللعابه راه ناقصين خرجتيهم شويه، بان ان وإذا تقدر ان في deuxième mi-temps ان يوصلوا ال poteau ويديروا محاولات. علاش حد دخلتي مايلولا اللي علاش ريحتي؟ ما عرفتش شنو السبب انك خليتيه في ال banc de touche. دخلتي اوبينغ، جبنا تسعود انه يلعب رسمي، وجبتي شي اوبينغ ومواليمو جوج ديال التسعودات، يعني حنا عندنا واحد الخلل في التسعود. يعني صيفطتي نيونغ وليتي من مشى نيونغ وليتي كتلعب بونا مع حدا مايلولا، من جبتي جوج ديال التسعودات ما كتلعبهمش، راه ما يمكنش. جبتي جوج ديال التسعودات خاصهم يلعبوا، خاصهم يكونوا في ال poste ديالهم، يعني سواء انك تبدا باوبينغ سواء انك تبدا بمواليمو. يعني هذه الوداد اللي كنعرفوا، ماشي انك انت جبتي واحد اللعابه اللي. ك recrutement انه كيبان لك انه مزيان كتحطه في ال banc de touche. تقدر انك ما تكونفوكيش باش انت تعطي واحد الفرصة لواحد اللاعب اللي déjà قلتها. راه باش تسنى ان بوهره يدير لك الحل راه miracle بهذا المعنى. راه ما يمكنش الاخوان ان ذاك اللاعب انه يدير لك الحل في الوداد. اللاعب فاقد الشيء لا يعطيه، ما خصوش يبقى يلعب في الوداد، ودخوله انه كرسمي في التشكيل ديال الوداد راه بالنسبة لي راه عيب وعار انه يكون ذاك الدري رسمي في الوداد. دويت عليه بزاف الاخوان، كاين اللي غيقول لي بحال كتشبيكي عليه، ولكن اللي كنت ودادي ومصلحه الوداد كتشوف هي الاولى، راه داك اللاعب راه زرق الاخوان. deuxième mi-temps حتى هي كانوا فيها بعض المشاكل. علاش؟ حيت في درتي داك changement ات، دخلتي مايلولا ودخلتي اوبينغ ودخلتي مفيد، ونا كنشوفوا العشوائيه. يعني ما بقيناش كنشوفوا ان الوداد قادرة ان بواحد الهجمة اللي مبنية غتمشي باغا تماركي، وليتي كتسنى داك اللعب ديال تسنى deuxième balle، تسنى شي تجرويقه، يعني تخربقات الخطه، ولا كيدخل الزمراوي مرة من الباندا يدخل لك ال milieu، ولا الساخي كيزيد بها، ولا بوطويت هو باغي يدير واحد اللعب، ولا جمال حركاس هو تسنى ولا بغى يضرب الكفره. يعني ولات واحد العشوائيه، ولا الوداد كاملة يعني كتقلب على البيت. هادشي راجع ان ما بقاش عندك واحد النظام لاعب به، وما عندكش واحد capitaine اللي بواحد المعيار اللي غيوقف الفرقة للبيت، غيقول لهم البيت راه جاية بشوية وغنلعبوا بالطريقة ديالنا. ولا كنلعبوا بالزربه كنخربقوا. حشومه ديك الكره ديال الكفرة ديال الحركاس انك دير لها بحال هكاك، يعني كره حدا poteau، يعني باش يمشي لها حركاس اللي عمره ما كان شي كفره راه اصلا تناقش. وهذا مشكل كبير راجع ان القرارات ديال المدرب، حيت الفراقي الكبار corner باين اللي غيضرب corner، بحال دابا السيتي كتلقى كيفن دي بروين هو اللي كيضرب corner فاش كيكون titulaire، هالاند هو كيمشي للبيلانتي. يعني في الوداد باين رايح غيمشي للبيلانتي. علاش انا امشي كبوهره غنقول لي عطيني بيلانتي في ماتش المحمديه؟ علاش دابا كوفرا اللي تحط حدا ال carré باش يضربها واحد اللاعب اللي كي maîtriser كوفرا يضربها مزيان؟ هادشي خاصو يكون في التدريب، يعني في التدريب غتكون واحد ال séance ديال اللاعب كيمشي للكوفرات، ما كاينش. يعني ولا بغى يمشي لحركاس وما استغلتيهاش، يعني ولاو بزاف ديال العشوائية في ال deuxième mi-temps. اكبر مشكل اللي جاني هو ان اوبينغ واحد اللاعب ديال ال carré، يعني انت خاصك تعطيه كواري، يعني انت خاصك تسقيه، يكون واحد الامداد لاوبينغ ولا شي يرجع للباند. واش اوبينغ تردو للباند، تردو ال milieu ياخذ يدير ديك ال transition ويرجع l'attaque؟ راه كانوا بزاف ديال المشاكل الاخوان في ماتش ديال اليوم. هادشي كامل راجع لموكوينا. ما عرفتش الاخوان واش ديما كنقول لك الفلسفة الزائدة كنلقاو ليه اعذار، ولكن بان لي بحال واش هو بحال موكا غيبقى ديما تشوف الطريقة اللي كيلعب بها، يعني كل مرة تشكيله، يعني كيتيق في شي لعابه اللي ناقصين، يعني ما بغاش يتفهم ليا الاخوان. يعني صافي كتربح خمسة ماتش متابعين بواحد التشكيل اللي مزيان، يعني صافي عطيت واحد الاستقرار بواحد النظام اللي ولا ناجح في الوداد الرياضي، كتجي كتبدلو علاش؟ ما عرفتش. الوداد اليوم الاخوان يعني صراحة ما كانوش مزيانين، مستوى كارثي، لا في transition لا في l'organisation، يعني كنا مخربقين. البيت اللي تماركا ما كاينش واحد ال marquage، يعني ما ديرش واحد ال bloc انك توقف داك اللاعب، خلي واحد l'espace فين ضرب la frappe ماركاها وراها. يعني عتقك بن عبيد ديال الفتح اللي كانت غتماركا، يعني كانوا غيديو 3 points من هنايا قبل ما première mi-temps. واحد الكره رجعوا لبوهره اللي شد خسارة خدا ديال كيبقى غادي باش بعينو خمسة ضربه parade جبد بن عبيد. يعني بن عبيد اليوم sauve الوداد، يعني كون كان شي حارس اللي ماشي بامكانيات مزيانه كنتي غتخسر اليوم. بالنسبة ليا خاص يتمنى يدوي مع موكوينا، يعني يدوي معاه الاخطاء ديالو، مابقاش عاطيه ديك la carte blanche، حيت الاختيارات ديالو عشوائية صراحه. ضيعنا بزاف ديال les points. راه بعض المرات كان ديك الهضرة اللي ديال ان موكوينا كون كان كيخدم بواحد الطريقة اللي ما كانش ديك الفلسفة الزايده، كنا الوداد راه منافسين مع بركان على اللقب ديال البطوله، كنا انت الاول. يعني حيت بزاف ديال الماتشات كنرجعوا دائما كندوي على موكوينا. برحش معايا الاخوان باللي فين الوداد كيتعادلوا ولا كيخسروا ديما كتكون اغلبية النظرة ديالنا كوداديين للموكوينا. يعني ما كاينش شي ماتش اللي كنقولوا باللي راه الوداد اللاعب اللي كانوا ناقصين، بحال الماتش ديال الفاسك موكوينا بدل الخطة خير الشيبوش، بدلت داك النظام. الماتش ديال الكوديم يعني كنرجعوا ديما لموكوينا، يعني ديما موكوينا هو السبب الرئيسي انك اللي كيخلي الوداد ما كيربحوش. يعني لازم ان يكون واحد الاجتماع. راه السيد هذا الاخوان راه كيعلم علينا، حتى كنقولوا غادي هو مزاجي، حتى كنقولوا غادي راه مزيان راه كيربح الماتشات ديالو، شوية كيجي كيبدل كل شيء، يعني كيخربق لك كل شيء، كتضيع لك بزاف ديال les points. هذا هو المصير ديالك دابا. انت دابا كنتي ولا عندك واحد le risque بزاف في المرتبة الثانيه، يعني بقيتي غادي بحال هكا، يعني يكون اكيد ان الوداد غير حتى ديك deuxième ما غتجيبهاش، يعني وغتخرج عاوتاني موسم صفري، و les objectifs اللي تنتكلموا عليهم باش ان خصنا نحققوهم هذا العام هذا ما غاديش يكونوا. نتمنوا خير الاخوان. ماتش ديال اليوم بالنسبة لي كارثه، لعبتي فيها غير 45 دقيقه، لك شحال من مسؤولية. والمدرب موكوينا يعني خاص ماشي انه يستافد من الدروس ومن اللعابه اللي تيدوزو اللي كندوي عليهم دائما، خاص موكوينا انه يكون واحد الاجتماع يعني ويدوي معاه ويحطوا مع النقاط على الحروف، حيت بهذا المعنى كيعلم على الوداد الرياضي. نتمنوا خير وديما وداد.